مش انت ولا انت، انا اللي بحبه لرامي عاشور، انا اللي رح اتجوز. حببتني فيك وعشقتك. اوقات راليدا بيعيطوني. راليدا؟ راليدا. واضح انه بعدهم جديد. هلا اول مرة بقولها ولل MTV، بس غنية اسمها كل يوم على بكره. ما تتخيل شيء ميشيل، okay؟ ما بعرف بتخيل شو شي. حتقول. عريس البلد ميشيل ابو سليمان. مين بيحكي اكثر؟ هي بيدفعوا لها لتحكي، انا بيدفعوا لي لاسكت. بتغاري على موفق ولا ما بتغاري على موفق؟ لا، انا ما بغار بالمطلق. كيف عم وافق؟ player باسم. حديث البلد الخميس 9:30 على ال MTV. واليوم بنجن بالمرة.